معاك فلوس؟ معيش والله فلوس. يعني خلصت انت كمان فلوس؟ خلصت خالص. طب وبعدين ما احنا لازمنا فلوس ضروري عشان المصلحه اللي جايه، هنجيب فلوس منين؟ إيه؟ طب هنعمل ايه؟ تمام، انا عرفت هنعمل ايه، وهنجيب فلوس وهنجيب فلوس كتير قوي كمان. هنعمل ايه طيب؟ انا هاخد الطريق السريع، تعالى معايا. عليهم دلوقتي ناخد الفلوس اللي معاهم ونطير. تمام، قلبك جامد. يلا بينا يلا بينا. اسمك يا اسمك يا هنا. واقف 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 واقف. تليفونك فين؟ معاك فلوس تاني؟ ايوه كده، ايوه ايوه. فرجت فرجت بس واقف هنا كده. واقف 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 واقف. اسمك يلا اسمك يلا. ايدك في جنبك يلا، ايدك في جنبك. انتوا مين يا انا وهو يلا؟ لا لا انتوا مين يا انتوا جايين تسلطوا اي حد كده؟ مش عارفين انتوا مين اللي قاعد يلا؟ لا بس والله انا ما كنت عايز اسلط حد ومش كنت كل ده. والله انا ما كنت عايز. هات الفلوس. انت مين يلا؟ ايه اللي جابك هنا؟ انا والله العظيم مليان. وقف كده وانت بتتكلم، وقف. تغير بقى عشان تعيط. والله العظيم خدت من عندي ده وضحكت من ظروفي وكنت تعبانه. يعني امك تعبانه هو لو اي حد ظروفه كده هيجي يعمل كده؟ كان زماننا كلنا بنسرع من بعض دلوقتي. والله غصب عني ولا بيدك بس ولا امي بتموت ومش ساكته. امك طيب بتموت طيب تعمل كده طيب؟ رن يا ابني على المركز يجي ياخد العيال. لا بالله عليك خلاص والله العظيم هنمشي ومش هنعمل كده تاني. والله خلاص مش عايزين الفلوس ولا حاجه. والله خلاص مش هنعمل كده تاني. والله خلاص. وبتعمل كده اولاني ليه؟ والله الظروف غصب عني. والله يوم تعبانه ومش طبيعي. وانت يالا وانت يالا ده صاحبي ماليش دعوه باي حاجه. والله هو ده اللي جبته معايا. انت اللي جبته معاك؟ يعني أيوة انت معترف اللي انت؟ ايوه انا اللي جبته معايا. هو ملوش ذنب في اي حاجه. والله ليه بقى؟ ليه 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 بتعملوا كده؟ حس بيها حط امك تعبانه كده ومسكت. وانت امك تعبانه طب تعالى بستاذن. طيب احنا عمرنا ما حش عنك حاجه. انت عارف الزمن ده اللي مفيش حد بينفع حد ولا حد، حتى حالات لعبه حتى قريبي وقرايبه وعمامه وكل الناس والله ما حد واقف جنبي ولا ادانا اي حاجه. وانا مش عارف اعمل ايه بصراحه. خلاص تعبت من ده، انا هروح التحق وخلاص. هو احنا في زمن فعلا ما حدش فيه بينفع حد، بس برضه مش كل واحد عندنا شويه يروح يسرق من ده. انا غلطان ما ينفعش. عارف ان ده غلط وعارف ان انا غلطان بس ده غصب عني. انت عارف انت لو جيت طلبتهم مني وقلت لي الكلمتين دول انا كنت انا بقول لك كلمه مني حاجة. انا عمي واخواتي وكل الناس طلبت منهم ما حدش راضي يوقف جنبي ولا راضي يدي لي حاجه. يبقى انت غريب هتقول لي امسك كده دول. لا خلاص انا مش عايز حاجه. خلاص امسك بس خد كل الفلوس اللي معايا. انت بجد ولا انت هتضربني ولا لا؟ لا انا مش هضربك ولا عايز منك اي حاجه، بس اللي انا عايزه منك ان انت بعد كده لما تحط في الظروف دي تاني لو قلت للناس اللي قاعدين انت قبل ما تسرق منهم هيديك اللي انت عايزه. بدل ما تسرق وتعمل كده انت تعرف دي اخرتها ايه؟ اربع حيطان. عارف عارف والله. ربنا محدش هيفيدك. ربنا يخليك. ربنا يخليك. الفلوس يلا شايف الفلوس يلا. يلا دخل عليهم ايه يلا عليهم يلا. بس انت صح حطيتهم الفلوس دي من غير ما تعرف انت هتعمل ايه يا عم؟ انت مش شايف الراجل كان بيعيط ازاي عشان امه؟ يا اخي حس يا اخي حس. ما ينفعش ما ينفعش. حط نفسك انت في الموقف ده كده. ماشي طب يعني انت بكون طب بنسبه تبع علينا طب ولا حاجه؟ لا عرفني. مش شكل ناس بتنصب خالص، لان اللبس اللي هم لابسينه مش هيئة نصابين دول. لا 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 بقول لك. طب يلا بينا نروح نتاكد طب عشان يبينوا كده وروح نصب على حد تاني. انت هتخلي الفار يلعب في دماغي ليه؟ ده انا ما صدقت. انا قلت ان انا عملت خير وبتاع. لا ما احنا عايزين نروح نتاكد منهم احسن يروح نصب على حد تاني عالم بره. قصدك يعني يكونوا العيال دي بينصبوا علينا؟ اه طب تعالى. انت هتاخد نص دول وانا هاخد نص دول لحد ما نكمل بقى بقيت ايه الفلوس بتاعه المصلحه اللي جايه. تمام، نشوف جماعه تانيين زي دول كده ننصب عليهم. تمام خد معايا اهو معايا اهو. يلا بينا يلا. خد يلا اهو الفلوس اللي معاك. الفلوس اللي معاك هات الفلوس اللي معاك. بقول لك هات الفلوس اللي معاك. قلت لك انا يا اسطى. مش قلت لك؟ قلت لك يعني انتوا بقى عاملين